يا اهلا وسهلا بكم في قناتي قناه ديكور على ذوقك. انا مهندس الديكور وائل صبحي، والنهارده ميعادنا مع حلقه مميزه جدا هنرد فيها على كل اسئلتكم. واول سؤال بيتسال لنا يا باشمهندس ازاي اعمل جبسون بورد مميز جدا في بيتي؟ تابعونا بعد الفاصل علشان النهارده الحلقه قويه وشيقه. لكم بعد الفاصل علشان نتكلم على اهم 6 نقط لازم تاخد بالك منهم لو انت عاوز يكون في بيتك جبسون بورد مميز. اول نقطه وهي الخامه اللي هتتركب عندك ايه نوعها، سواء كانت الواح الجبسون بورد او الصاج اللي موجود عندك. الصاج طبعا بيكون له سمك معين لازم تكون واخد بالك منه، ولو انت ما تعرفوش لازم تقول للصنايعي بتاعك يجيب لك عينات قبل الشغل وقبل ما يجيب لك الخامه، الفرق بين الصاج 3.5 مللي وال4 مللي. كمان الواح الجبس بانواعها، في طبعا اعلى نوع جبس وهو الجبس البلاكو الايطالي، بعد كده في الجبس الكناف المصري، بعد كده اي جبس هو كله شبه بعضه وبيكون شغل شعبي. لكن اعلى نوعين جبس معتمدين من الشركات ينفع انك تشتغل بيهم هو البلاكو الايطالي والكناف المصري. وطبعا الجبسون بورد في الواح ديت في 3 انواع. في عندي النوع الابيض، النوع الابيض بيستخدم في الشقق داخل الشقق وداخل الفلل. النوع الاخضر وهو بيستخدم في وجايه المحلات، بيستخدم في الحمامات، بيستخدم في المكان اللي بتكون فيه الرطوبه عاليه. كمان ممكن لو احنا في اسكندريه او في الساحل الشمالي ما ينفعش ان احنا نجيب جبسون بورد ابيض لانه بتحصل فيه مشاكل بعد فتره، فالافضل ان انا اشتغل كل شغلي بالجبس الاخضر. النوع الثالث وهو الالواح الحمراء واللوح الجبس الاحمر، احنا بنستخدمه في المطابخ لانه بيكون عنده مقاومه للحريق عاليه. فعايز اقول لك انك لازم تعرف الفرق بين الانواع دي كلها، والصنايعي يجيب لك الخامه ويجيب لك العينات علشان تقدر ان انت تستلم منه استلام مظبوط. تاني نقطه، لازم تستلم من الصنايعي كل قطعه علشان ما تحصلش فيه اي مشاكل بعد كده. وطبعا بيكون في حاجات مميزه جدا لازم تكون عارفها، بمعنى لو انت بتستلم اي لوح جبس فلازم تكون عارف انه في ختم بيكون موجود على كل لوح. الختم ده بيكون عليه تاريخ الانتاج، تاريخ انتاج اللوح ده من شهر، من 2، من 3، من سنه. طبعا كل ما يكون تاريخ انتاجه حديث كل ما يكون افضل. في بعض الصنايعيه اللي بتدي اسعار تكون اسعار قليله، وبعد كده بتروح تجيب حاجه اسمها الكفر. الكفر ده بيكون مختوم عليه بالختم، لان الكفر ده بيكون لو احنا عندنا مثلا 30 لوح فبيكون اول لوح واخر لوح اللي بيجي الكلارك يشيل منهم الالواح ديت عشان ينقلها من مكان للتاني، فطبعا بتحصل فيها هادر، بيحصل فيها كسر. طبعا الحاجات دي المفروض ان هي ما بتشتغلش اساسا، لكن الصنايعيه بتدي اسعار اقل وبعد كده تاخد الكفرات ديت وتقطعها وتيجي تركبها عند حضرتك، وطبعا دي بتحصل فيها مشاكل. من المهم جدا وانت بتستلم الشغل في الواح الجبسون بورد انك تاخد بالك هل اللوح دوت فيه رطوبه، واخد ميه، شرب ميه قبل كده ولا لا. طبعا الحاجات دي بيبقى صعب عليك ان انت تعرفها، لكن لما تكون جايب صنايعي عنده ذمه وضمير فطبعا الصنايعي ما بيجيبش الشغل اللي ملوش لازمه. اما طبعا لو انت جبت مهندس ديكور، فمهندس الديكور في الاغلب هو بيكون بيخاف على سمعته، فعشان كده لازم يجيب لك شغل مظبوط. فعايز اقول لحضرتك النقطه الثانيه، لازم تستلم دايما
الواح الجبس لازم تستلم الصاج بتاعك علشان تكون ضامن ايه الحاجه اللي هتتركب. النقطه الثالثه صنايعي محترف. صنايعي محترف لو انت مش هتجيب مهندس ديكور، صنايعي محترف ينسق معاه صور علشان تكون الشقه بتاعتك شقه منسقه، شقه شكلها جدا. لو انت جبت صنايعي والصنايعي ده ما عندوش ذوق، فهو بيقول لك انت اختار اللي انت عايزه واللي انت هتقول عليه انا. فمن المهم جدا ان الصنايعي اللي يكون شغال معايا لو انا مش هجيب مهندس يكون عنده رؤيه للشغل هيطلع ازاي في النهايه، وكمان تناسقه هيكون ايه مع بعض، لان هو شغال في المهنه وبيعمل شغل كتير. فعايز اقول لك ان هو برده بيكون عنده نظره ثاقبه في تركيب الجو. لازم تستلم من الصنايعي الشغل بتاعك، بمعنى الشغل بيتسلم على 3 مراحل. اول مرحله وهي ان انت بتستلم الخامات في الاول. المرحله الثانيه لازم تتفق مع الصنايعي انه انا هستلم منك صاج موزون بميزان ليزر او بميزان قامه قبل اي حاجه، قبل ما تركب الشغل بتاعك. والسيكونس اللي المفروض يمشي بيها الشغل لازم تتفق بيها مع الصنايعي، بمعنى انه الصنايعي بعد ما بيركب الصاج لازم تقول له استنى شويه علشان الكهربائي هيرمي خراطيم سقف كله، مش بس ان انت تسلمني وبعد كده تبتدي تقفل شغل الجبس بتاعك، علشان الكلام ده بيريح الصناعيه كلها ورا بعضها وما بيخليش الجبس يحصل فيه تكسيرات كتيره او هادر. بعد ما صنايعي الكهرباء بيجي يشتغل ويرمي كل الخراطيم ويطلع الاماكن بتاعته اللي هتكون فيها سبوتات وبيوت نور، بيجي بعد كده صنايعي الجبسون بورد يبتدي يقفل شغل الواح الجبس بتاعه. وطبعا لازم بعد ما يقفل شغل الواح الجبس برضه تتفق معاه ان الكهربائي هيجي تاني علشان يفتح السبوتات قبل ما صنايعي المعجون يبتدي ان هو يخش الشقه ويشغل. بعد ما صنايعي الكهربائي بيفتح كل الشغل في الشقه بتاعتك، بيفتح السبوتات، بيركب بيوت النور، بيظبط الدنيا بتاعته، بنبتدي ان احنا نجيب الصنايعي بتاع المعجون علشان يقفل لنا كل سوك بتاعتنا. وكمان اي فاصل لازم طبعا حسب اصول الصنعه لازم ان هو يشتغل فيه بطريقه. الطريقه ديت هي ان انت لازم يقفل على كل المسامير ولازم يقفل على كل الفواصل الاول بالمعجون قبل ما يشد عليها شاش. بعد كده يشد الشاش ويسحب سكينه او 2 من المعجون، طبعا بين السكينه والثانيه لازم بيصنفر الشغل بتاعه. النقطه الرابعه لازم تتفق على السعر هيكون كام مع الصنايعي، والسعر لازم تشوف السعر، وارجوك اوعى تاخد اقل سعر. معنى كلمه اقل سعر في السوق هي اقل كواليتي موجود. الكواليتي مهمه جدا في شغل الجبسون بورد، لانه بعد كده لو انت استرخصت مع الصنايعي عاوز يشتغل واهم حاجه عنده ان هو اليوميه بتاعته او المبلغ بتاعه اللي المفروض ياخده فهو بياخده. فلو انت استرخصت معاه الموضوع في الاول والاخر هيجي على حساب الخامه اللي انت بتركبها في بيتك، بيجي على حساب الخامه اللي انت بتركبها في بيتك، واللي احنا بنامل ان هي تكون حاجه محترمه جدا. علشان كده اوعى تجيب اقل سعر في السوق. اعلى سعر يعني اعلى كواليتي، اقل سعر يعني اقل كواليتي، يعني شغل ممكن يقع، يعني شغل بيحصل فيه مشاكل وتجميل وبعد كده انت نفسك هتقول انا عايز اشيل الشغل ده. لذلك ما تجيبش اقل سعر، اتفق بسعر محترم بخامات محترمه. النقطه رقم 5 هات النقاش يستلم من صنايعي الجبسون، لانه في الغالب النقاش بيجي بعد ما الصنايعي بتاع الجبسون بورد يتحاسب ويمشي، يجي يقول لك والله انا عندي مشاكل كتيره في الشغل عشان كده انا هحتاج يوميات زياده، اليوميات ديت علشان اداري عيوب الجبسون بورد. فانت علشان ما تقعش في المشكله ديت هات الاثنين صنايعيه قدام بعض صنايعي النقاش يستلم من صنايعي الجبسون بورد قبل ما تحاسب صنايعي الجبسون بورد. ولو في اي مشاكل في شغل المعجون او في اي حته عاليه حته واطيه فحضرتك تكون خليت نفسك من الموضوع ده وريحت دماغك والصنايعي هيبتدي ان هو يعدي. النقطه السادسه والاخيره ركز جدا انه لازم الصنايعي اللي هيعمل لك شغل الجبسون بورد يكون معاه ميزان ليزر. ليه ميزان ليزر؟ لانه ميزان الليزر هو ادق ميزان ينفع ان الصنايعي يسلم بيه شغله او يتعمل بيه شغله. ومهم جدا ان الصنايعي اول ما يخش بيتك لازم يعمل شرب اسمه شرب التشطيب. شرب التشطيب بيكون متر فوق سيراميك، ومن الشرب ده بيلقط لكل شغل ده في المعجون. واخر حاجه هقولها لك وباكد عليها تاني في الفيديو ده عزيزي المشاهد، معنى كلمه سعر اقل يعني كفاءه اقل. عايز اقول لحضرتك انا كمهندس ديكور لما يكون عندي شغل في بند الجبسون بورد فعايز اقول لحضرتك ان انا الحسابات اللي انا بعملها اول حاجه طبعا هي انا بعمل الحساب بتاع الاشراف الهندسي وهو بيكون بنسبه 10% تقريبا من اجمالي الشغل. عايز اقول لحضرتك ان انا كمهندس الصناعيه بتاخد عندي الشغل بالمتر المربع والمتر الطولي، انا ما بديش الصناعيه بتاعي شغل يومي لان شغل اليوميات هو بيكون عاوز يخلص اليوم بتاعه بس دون الاهتمام بالجو. لكن لما بشاركه معايا في المبلغ اللي بيتاخد من العميل فعايز اقول لك ان هو بيهتم جدا ان هو يكون بيظبط شغله بطريقه وكمان بيهتم ان هو يسلم الشغل بتاعه. عايز اقول لك انه مصنعيات صنايعي الجبسون بورد ومصنعيات
صنايعي المعجون بياخدها كمصنعيات مش يوميه. ثالث حاجه الخامات بتاعه المعجون، خامات الجبسون بورد. طبعا الحاجات دي عايز اقول لك ان هي بتكاليف الايام دي تكاليف عاليه جدا. كمان نقل الخامات ديت من مكانها بالعربيات لغايه ما بتوصل للعميل، لو العميل في الدور الثاني او الثالث طبعا الكلام ده بيفرق في اسعار التشوين ان الحاجه دي تكون. غير كده ايجار السقالات بيكون مبلغ وقدره. وعايز اقول لك العربيه اللي بتجيب السقاله والعربيه اللي بتروح السقاله تاني ونصب السقاله والكلام ده، فطبعا الكلام ده كله بيكون هو كلام مكلف جدا. فعلشان كده عايز اقول لك جوده عاليه يعني سعر عالي. الموضوع كله في الاول والاخر بيكون على حساب الخامه. عزيز العميل لازم تفهم ان الخامه لو انت ما عندكش خبره ممكن تحصل فيها مشاكل لو انت جايب انسان غير امين. وفي نهايه الحلقه اتمنى ان كل اللي شاف الفيديو ده يعمل له لايك شير سبسكرايب علشان يقدر يفيد ناس كتيره ويوعي ناس كتيره تقدر ان هي لما تيجي تشتغل في شغل الجبسون بورد في شقتها ان هي تكون عارفه المعلومات. ان شاء الله الحلقه اللي جايه هنتكلم على معلومه مهمه جدا وهي ازاي اقيس شغل الجبسون بورد. بيجيلنا اسئله على الصفحه طرق القياس، هنقول لكم على الطريقه في الفيديو اللي جاي. هنقول لكم ازاي تقيسوا المتر الطولي والمتر المربع، هنجيب لكم امثال برسومات وهنبتدي ان احنا نقيسها ونحسب الحسابات زي ما بيقولوا اللي بيحسب الحسابات بالهنا يبات. عايز اقول لك انه لو انت في رسمه قدامك والشقه بتاعتك انت عارف مقاساتها فانت هتقدر ان انت تكون عارف ايه هو الفلوس اللي انت هتدفعها في شقتك لغايه ما تخلص شغل بند الجبسون بورد. تابعوني اشوفكم على خير الفيديو اللي جاي. مع السلامه.